السلام عليكم les jeunes, j'espère que vous allez bien. على بالي دوك قاعد تقولوا لي علاش خرجت؟ راني جيت نشري شوية ماكله برك les jeunes، ما ناكلش. ما En fait, أنا le soir, je pars chez les parents. La journée, je passe la journée chez moi. ومن بعد العشية كاع راني نحوس بلاصة نقاري برك. ومن بعد العشية كاع ندخل للدار عند les parents، ومن بعد نجوز الليل tout ça parce que je dois rester avec les parents. والصباح دوكا كيما دوكا درت un passage télé، دوكا je rentre chez soi، c'est-à-dire ندير le service بين ماني رايح حتى بلاصة les jeunes، ماني رايح حتى بلاصة، راني رايح خرجت دوكا راني رايح لل supérette باش نقضي. قلت ندي معايا ندير لكم petite vidéo واش نشري واش ما نشريش، نشوفوا شوية les aliments داخل ensemble. قلت علاش je partage pas mes courses تاع اليوم avec la team. Voilà. Donc هنا راني رايح لل supérette parce que ندير les achats شوية. ربي يحفظنا ان شاء الله. Donc voilà les jeunes. Ça sert à rien باش ندير الكمامة، الكمامة n'est pas obligatoire، راني je suis seul، je suis loin، ما كان حتى واحد معايا، ماشي لازم ندير الكمامة quand même، c'est pas dans l'air، il faut qu'on soit logique، ما نكونوش hystériques quand même. كمامه في وقتها et tout ça، donc il faut pas que tout le temps داربين كمامه كمامه. Les médecins sont en train de c'est-à-dire d'orienter les gens, et on va pas rester toujours كمامه les gants. Non, normal, les gants fait plus les il tout fait les microbes plus que les mains. هاي لك قال لك من أجل سلامتك لا تشاهدني. السلام عليكم. Donc les jeunes ما حش نهضر بزاف. OK نشوف شي les produits. تفضل. Oui, راني داخل ال supérette. C'est-à-dire, je suis en contact avec personne. C'est loin. Hein. En tous les cas, donc je vais prendre ce que je veux. Et après, ندير excusez-moi. Après, ندير اسمه le gel. غير نطلع في الطوموبيل ندير le gel. Ça va très bien les jeunes, الحمد لله. Ça va passer les jeunes, ça va passer ان شاء الله. وشنو aujourd'hui الا كان كاينه حاجة لازم نديروها les jeunes، la prévention. La prévention, on limite le maximum le contact avec les gens. Et la prévention هذه اللي تخلينا نخرجوا le plus tôt possible من الازمة هذه، croyez-moi. C'est la prévention اللي تخلينا نخرجوا. Le gel ديالي déjà. Parce que sincèrement on se dirige vers le, c'est-à-dire باش نلقاو le remède هذاك، mais la prévention c'est la chose la plus importante les jeunes. Aujourd'hui on n'a pas le choix, on doit rester chez soi, on doit minimiser le maximum. راح تقولوا لي خرجتوا اللي ما سمعونيش مع الاول، خرجت باش ندير des achats، quelques achats، حبيت نبارطاجي معكم شوية l'ambiance تاع ال supérette. Et on doit sortir la pression et la panique parce que كي نكونوا بزاف مبانيكيين les jeunes، comme si que le système immunitaire ديالنا رانا نخنقوا فيه les jeunes، رانا نخنقوا فيه le stress ماشي مليح. Donc ما تبقاوش toujours branchés. Le nombre c'est-à-dire de décès aujourd'hui il est à 10 personnes. حنا on va voir ça, on va voir ça. On s'oriente pas vers le nombre يعني تاع الغاشي. وشنو on doit être vigilant par rapport à la vidéo اللي درتها البارح، c'est-à-dire هنا je signale l'alarme parce que ما كاش كاع، اسمح لي الناس صباح شفت فيديو مازالهم ياكلوا في العراس، مازالهم la cata، مازالهم في الجنازات يديروا العشاء ويعرضوا الغاشي كاع ياكلوا، ربي يرحم et tout ça. Mais لازم نكونوا شوية يعني متحضرين les jeunes. يا الله. هذاك ما قدرت نتوشي والو. معلم، تفتحوا العشيه؟ À quelle heure؟ 2:30. اه، اليوم الجمعه 12:30 فتحوا حتى العشيه كاع. ربي ينورك خو، ربي ينورك. Donc les gens، راني في ال supérette et comme normalement نجيب les gants، OK، normalement نجيب les gants، la bavette n'est pas très très obligatoire parce que راح نيفيتي الغاشي. Et normalement نجيب les gants، علاش؟ Parce que نشد ال chariot، ال caddie، ونرفد السلعه. Normalement هنا les gants اللي عندهم utilité، نشدهم، ندخل ال supérette، نقضي واش حبيت، كي نكمل نحي les gants هادوك، نرميهم في sachet عندي ولا في la poubelle، ونغسل يديا بال gel hydroalcoolique ونرميه، c'est-à-dire jetable، c'est-à-dire usage juste باش نشري. Et comme ما عنديش les gants، ما قدرتش نتوشي والو parce que يقدروا جازو ناس في ال supérette وكذا. Donc سقسيتو عقداش يفتحوا العشيه، je préfère rentrer chez soi، نعاود نجيب العشيه les gants تاوعي، ندير بهم l'achat ونرميهم، ندير les achats في ال supérette ونرميهم. راني قلت لكم واش كنت ندير برا، راني خرجت نشري. Ne soyez pas trop، يعني ما تمرقوهاش، soyez quand même objectifs. خرجت نشري وراكم تشوفوني les gens، حبيت نبارطاجي معاكم les achats تاوعي. Donc voilà les gens، ما حبيتش نشري في ال supérette parce que sincèrement ما جبتش les gants تاوعي، mais quand même. Donc العشيه نعاود نرجع، وكي نعاود نرجع نجيب la veste تاعي. ها malgré que j'ai rien touché، ها ma voiture، c'est juste يا les gens prévention، ها ماشي حاجه كبيره. Les gants نقضي بيهم برك، كي نكمل القضيان نرميهم jetables les gens. Les gants ماشي تسوق بيهم وتمشي بيهم طايح لنا شغل professeur Gadget، وتمشي بيهم وترمي في الطوموبيل داير la bavette وداير كدا. Non، هادوك نمشيو بيهم برك، OK. ما توشيت والو، باش ما نتوشيش le visage les gens، OK. ربي يحفظنا ان شاء الله les gens، courage ان شاء الله. شوفوا الوقايه برك، والله العظيم غير الوقايه برك، يعني ونكونوا شويه يعني واعيين، صدقوني غير on va sortir من الازمه هذه، parce que en fait tôt ou tard راح تخلص الازمه هذه tôt ou tard. C'est-à-dire اليوم انا نسمعوا بزاف، كاين des études بزاف، les gens veulent avoir un médicament ولا un traitement، le vaccin حتى العام الجاي comme déjà partagé. Mais صدقوني ça va passer، ça va passer، on doit la gérer، on doit la gérer. والعالم في حد ذاته راح يتبدل مور كورونا، العالم، الاقتصاد العالمي والثقافه العالميه والسلوك العالمي راح يتبدل، croyez-moi. استغفر الله، لا اله محمد رسول الله. Les gens، l'alimentation تقدروا تاكلوا، c'est-à-dire surtout les épices ملاح بزاف. راني نهضر برك نعطيكم يعني في التوعيه. علاش les épices؟ كاع الماكولات اللي يزيدوا في حراره الجسم، الحروره، ويزيدوا لك في الحراره، c'est-à-dire في السخانه يسخنوا. شفت كي ناكلوا، راني غلط، ما غلطش، شفت les gens كي ناكلوا الحار يا اخي تجينا سخانه، transpiration. الماكولات اللي يعرقوا كاع ملاح les gens، OK، يعرقوا ملاح parce que يسخنوك ويجريو لك الدوره الدمويه. و chaque fois que الدوره الدمويه تاعك تمشي مليح، الاكسجين يلحق مليح للقلب، و c'est-à-dire الحديد يلحق مليح les muscles والعضلات، و l'inflammation ديالك، c'est-à-dire راح تحارب les inflammations، الالتهابات اللي كاين في الجسم، والكريه الدمويه البيضاء تخدم بطريقه احسن. انا نهضروا بطريقه سهله les gens. ربي ينوركم les gens. ما تنساوش اليوم على دوك شويه كي ندخل للدار ندير لكم الفيديو. اليوم عندنا séance de sport، OK، نبارطاجيها اون بعد la séance. الرياضه مليحه parce que علاش؟ La première des choses كيما قلت لكم تنشط bien الدوره الدمويه، وكي تنشط bien الدوره الدمويه راح تخلي l'inflammation تنقص، الاكسجين يلحق مليح للقلب، الاكسجين يلحق للعضلات، يخلي الكريات الدمويه البيضاء يخدموا بطريقه جيده. Donc le sport في حد ذاته يعاونك باش تسقم السلوك ديالك وتحارب يعني وتقوي المناعه بطريقه كبيره، parce que déjà كي ديروا sport يطلع عندنا ال moral، هنا كاين libération تاع les endorphines، les endorphines يخليو الجهاز المناعي يتقوى احسن واحسن. Malgré que ما كاش حاجه تقوي يعني الجهاز المناعي، mais ما تخليهش يكون يعني affaibli، ما يكونش فاشل، ما يفشلش، parce que الجهاز المناعي حنا اللي فشلوه، هو قوي في حد ذاته، حنا via les mauvaises alimentations. Et j'espère الخطره هذه ان شاء الله، ان شاء الله تكون عبره علينا. ماشي كي تخلص، يعني post corona، كي يخلص le virus هذا، نعاودوا نرجعوا la mauvaise alimentation، parce que الاكل اللي كنا ناكلوه يضعف بطريقة قوية قوية بزاف، يضعف الجهاز المناعي. الناس اللي كانت كل يوم تاكل fast-food وكل يوم تضرب المشوي والكاسكروطات والزيوتي تخبط والسكاكر تخبط، هادو كاع الجهاز المناعي ديالهم كان يعاني، كان يسوفري، parce que كان علاش؟ كانوا يزيدوا بزاف الالتهابات، كان يعاني، كان يتضارب كل يوم. هنا لازم نعاودوا نرجعوا la bonne alimentation، للخضروات، للفواكه، اللحوم المليحه، ناكلوا حاجة في وقتها. الصيام يعني يقوي، كاين الصيام يقوي الجهاز المناعي باش ينيطواي bien le corps ديالو. هنا normalement ناخذوا العبرة les jeunes، وغير خلاص، c'est-à-dire ان شاء الله الازمة هذه نرجعوا les bonnes habitudes. كما يقول لك، كاين صوالح يصراو في الدنيا هذه ربي ينعمنا بهم باش نتعلموا فيهم. مانيش نقرا les commentaires، désolé، parce que je conduis. Oui، تقدروا الماء les jeunes aujourd'hui، تقدروا تشربوا الماء. الماء ديروه دافي وشربوا، شربوا pratiquement كل 2 سوايع شربوا الماء les jeunes. Ce qu'il paraît que le virus كي يدخل، donc هو كي يدخل، هو يدخل في الفم. Normalement الفيروس وين يروح؟ يروح l'estomac، c'est logique. Et comme هو il s'accroche يعني هنا في القرجومه، يحبسنا في القرجومه dans le but de يعني de prendre le chemin تاع، c'est-à-dire les voies respiratoires تاع التنفس، باش يحبط ويلصق في، parce que هو l'objectif تاعو c'est les poumons، الرئتين، يدير لك pneumonie aiguë، c'est-à-dire يولي la respiration عيانه ويقدر قلبك يحبس. C'est pour ça que الناس اللي عندها القلب هي عرضه، هو اول، c'est-à-dire اول خطر هو خطر على الناس اللي عندها القلب. علاش؟ Parce que علاش؟ القلب عنده علاقة مباشرة بالتنفس، مع يعني التنفس. Quand on respire pas bien، c'est-à-dire les poumons يكونوا مشارجين وما يلحقوناش الاكسجين مليح، القلب ماحش يلحق، ما كمية القلب ديالو ديال الاكسجين ماحش يلحق مليح ويقدر يتوقف عن النبض. C'est pour ça que راهم يعني الناس اللي عندهم القلب هما عرضه ماشي يتقاسوا plus. بلا ما نخلعوا الناس les jeunes، بلا ما نخلعونا، نهضروا بطريقة سهلة وربي شافي كامل. Au contraire، رانا نوعيو باش الناس اللي كان عندكم والديكم ولا انتم عندكم مشكل في القلب، لازم يعني تكونوا واعيين بالامر هذايا. و donc voilà، et donc c'est pour ça كي نشربوا الماء les jeunes، قلت لكم الفيروس هذا كل ما نشربوش الماء بزاف، نخليو الحلقة ديالنا ناشف، فيروس راح يبقى في البلعوم على مستوى الحنجره، وهنا حتى وين يلقى الفرصة يحبط في les voies respiratoires. Donc راني نقول لكم، ايش نقول لكم؟ باللي هذه الحل يعني ديروها راح sûr ما يقيسكمش، mais c'est une prévention. Et donc du coup نشربوا الماء دافي، parce que على بالنا الدافي ينقي خير من البارد، باش نخليو الفيروس يحبط l'estomac وما تكسرش كاع راسكم. كي يحبط l'estomac، ال suc gastrique ديالكم، الحمض اللي جاي في المعدة يقتلو directement، ما يخليهش، ما يرحي العظم، ترحيه l'estomac، العظم وترحيه. Donc ما تكسروش كاع راسكم. لينا راني نوعي، la première des choses. La deuxième des choses، اللي راهي تقول لي هذه، اللي قالت لي تتكلم عن التوعيه، لا تتكلم عن الطب والاعراض، انت لست طبيبا. OK، روحي قراي le CV تاعي، OK؟ Sinon ما تعرفيش ال CV، بريحي ما تطلقي في السموم ديالك هنايا في les pages تاع الناس، OK؟ روحي ailleurs وروحي page واحدة اخرى تعجبك وديري فيها واش حبيت وتبعي شكون حبيتي. علاش راكي تبعي فيا مالا؟ Parce que j'en ai marre من هاد les commentaires هادي لينا. En tous les cas، donc je vais la bloquer، OK؟ C'est-à-dire قد ما نديرو نوعيو فيكم، انت واش راكي ديري؟ OK، la première des choses، ما تعرفينيش même pas شكون نكون، OK؟ La deuxième des choses، راكي في ال page ديالي وراكي تطلقي في السم ديالك، le venin ديالك. روحي تبعي page ولا ديري حاجة انت تصلح. دوك ندخل ال profil ديالك ونشوفوا لا كان تصلحي ولا ما تصلحيش، OK؟ هاي ليك لينا روز هادي، ندخل عندها. Bon، ندير capture d'écran باش نشفى عليك، voilà، ومن بعد ندخل ونبارطاجي ال profil ديالك ونشوفك انتيا واش راكي ديري، est-ce que راكي توعي ولا راكي غير تتبعي وتلقي في السموم ديالك، OK؟ وتعلمي تشوفي les profils تاع الناس، OK؟ ومن بعد هضري عليهم. ولا ما عجبكش le profil ديالي، ربي يوفقك ان شاء الله، سلام. Vraiment. Oui, فرنسا ils pénalisent parce que لقاو باللي الحل في اسمه في l'isolement. لازم كاع يتيزولاو باش نحبسوا الفيروس، parce que الفيروس كيفاش يموت؟ Soit مولاه، الناس اللي راهي شغل اللي راهو عايش فيها هو تتوفى، c'est-à-dire la cellule hôte، هو اللي استعمرها، المستعمره اللي يكون فيها تموت، يعني الانسان وبعيد الشر علينا، soit ما يلقاش وين يزيد يتكونتامينا، و soit الانسان هذاك يبرى، هذا الفيروس يروح. Donc كي نقصوا عدد الحالات، les contaminations، وطريقه العدوى تنقص، parce que حنا في حد ذاتنا حنا هما المشكل، حنا هما الحاملين وحنا هما اللي رانا نديروا le transport للفيروس هذا. لو كان حنا نزيروا بعضنا على بعضنا ونقعدوا في الدار، راح نقصوا له يعني le degré تاعو ماش هو يمشي، parce que ما عندوش transport، هو ما يقدرش يمشي وحده. Donc هو بينا راهو يفوت ويدير المشاكل ديالو. الغدة الدرقيه، شوفي ديري تان les analyses تاع la vitamine D، وين لازم لك la vitamine D. يا الناس ديروا les carences تاع la vitamine D parce que يقوي الجهاز المناعي. ديروا les analyses وخذوا les suppléments تاعكم، شوفوا le médecin يعطيكم la dose ديالكم. ربي ينوركم les jeunes. ما كان حتى يعني اكل يعني غذائي اللي يقوي الجهاز المناعي بطريقة كبيره. عندكم حنا il faut pas نضعفوا على الجهاز المناعي. الجهاز المناعي تاعنا قوي من عند ربي، ربي خلقنا عليه قوي، راح يدافع علينا مدى الحياه. حنا avec la mauvaise alimentation on fragilise le système immunitaire ديالنا. Donc حنا ما نضعفوش. كيفاش ما نضعفوش؟ نحبسوا la mauvaise alimentation، la mauvaise ساندويتشات، الماكلة الحاجة اللي فيها الفحم، الزيوتي، السكاكر، هادو كاع نحبسوهم. وانتم تعرفوا، les Algériens يعرفوا très très bien les mauvaises alimentations، et c'est pour ça que حنا ما نضعفوش، نخليوها كيما راهو. كي يكون كيما راهو رحمتك يا ربي، ما تكسرش كاع راسك، هو يدافع عليك بلا ما تكون على بالك كاع، بلا ما تحس كاع. كل يوم يتضارب معاك، على بالكم باللي انتم راكم ماهوش يتضارب tous les jours، مسكين il est en guerre tous les jours. صحاب فرنسا واش نقول لك، حقهم المطلق مش يدخلوا لبلادهم. علاش حقهم المطلق؟ وشنو لازم لنا procédure اللي تخلينا نحميو الشعب ديالنا. والله j'ignore toujours les gens هادو négatifs هادوما، mais sincèrement de temps en temps طيح في ساعة ناقصه. On est humain، حنا انسان حنا، ورانا toujours نبارطاجي ونهضروا، et toujours ما نهضرلكمش على les messages، parce que كون نبدا نبارطاجي اقسم بالله غير نتوما راح تريحوا معايا وتبداو تضحكوا. Mais انا ما نمدش la chance لهادو les gens négatifs وزيد نبارطاجيهم، mais je bloque les gens من الاخر، راه نبلوكي انا. ربي ينوركم ناس فرنسا، ربي ينورك نينا، ربي ينورك. ومن بعد نبارطاجي le profil ديالها، صدقيني غير هذه غير نبارطاجيها، parce que اليوم راني في ساعة ناقصه. انا ندير في les efforts ونجبد ونخبط، كنت قاعد ندخل للدار والله العظيم غير قاعد وحدي في الدار والله. واش نشقي روحي، نبروتيجي روحي، نشري ماكله قيس شهرين 3 شهور، وراني ماكل هايل مع ال groupe ديالي، راني نونطريني وراني ندير في les séances de sport. علاش؟ سبحان الله. اللي ما عجبوش ولا قلبه مريض ولا عنده مشكل في حياته يروح يشوف groupe واحد اخر ويفرح معاه، ما عنده حتى مشكل. Donc voilà les jeunes، دقيقة برك نقاري مليح les jeunes ونزيد نقرا شوية les commentaires ولا après لازم ندخل للدار. وجدوا لوحدكم العشية ان شاء الله séance de sport ان شاء الله، parce que الرياضة فيها في حد ذاتها راح تاقي، parce que قلت لكم تزيد لكم سرع لكم. وشنو كاينه حاجة très importante les jeunes، كاين واحد le point، لا كان انا مقيوسين بالفيروس وعلى بالنا il faut pas que نديرو une activité physique intense، parce que علاش؟ هنايا راح on va c'est-à-dire كيف يعني كاين واحد c'est-à-dire une réponse immunitaire، واحد l'inflammation راح تصرالنا في au niveau des poumons تاعنا، وين il y aura des libérations c'est-à-dire تاع بزاف صوالح، والبكتيريا هذه راح تفرز باش تحمي روحها الفيروس هذا. Et donc du coup il faut pas نديرو une activité très intense. Voilà, gratuite. Qu'elle va voir ailleurs. يعطيكم الصحة. نزيد ندير capture الهديه، هذا شريف انوار باش نبلوكيهم بعد من نديروا عبره. وهي نفسك الناس من تكون تسوق، لا تستعمل الهاتف تربح يا مول النوتيلا. راك تشوف niveau bas، niveau bas. هاوليك، ومن بعد ندخل ال profil ديالو ونشوفو، باين بلي faux profil، سوق الدرب. اللي ما عجبوش الحال يا خاوتي normal يروح يشوف page واحدة اخرى. Ça va، ça va Alger، ça va بليده، معليش normal même بليده c'est ça va، ça marche. ان شاء الله ربي شافي في بليده، parce que كي تبدا البؤره تبدا ويبدا un cas ومن بعد يولوا 10 ومن بعد يولوا 20 ومن بعد يدوا مشاكل كبار. هنا c'est pour ça que Alger لا كان كاين déjà un cas في Alger، deux cas، راح تمشي الحالة غير ما تكسوش راسكم، وتمشي من ولاية لولايه. لو كان ما نديروش لعمرنا حجر صحي ça va marcher، غير ما تكسروش كاع راسكم. Est-ce que حنا القهاوي تاعنا فارغين؟ يعني ماشي فارغين. Est-ce que les habitudes تاعنا حنا نتحبوا، نحبوا بعضنا، وفي حياتنا العامة نحبوا المرشيات والسواق اكثر من les étrangers. كيفاش هما اليوم راهم يسوفريو وين avec des milliers de morts؟ اليوم l'Italie elle est à 3400 morts، اكثر من la Chine، وعندها 40,000 touchés، اكثر من la Chine. La Chine عندها 80,000 واحد متوشي وعندها 3100 ولا مبايش من ميت. راكم تشوفوا. استغفر الله، لا اله الا محمد رسول الله. Merci les jeunes. Merci. Bon courage à votre mère. Bon، كنت sur النهار درت une intervention صغيرة وعاود خرجت. ربي ينوركم les jeunes. Merci beaucoup. Oui, en France, dans 10 jours, تلحق le sommet تاعها. تلحق le sommet، je crois حنا راح نكونوا في ال sommet après واحد 15 à 20 jours, vous allez voir le sommet راح نلحقوا فيه. تروح تقرا، تروح تقرا، تشوف وشنو. Donc زيد نعاود نهضر les diplômes ديالي. اش درت؟ هدرتها خطره، قلت هام les diplômes ديالي. بدا واحد يقول لك تزوخ، واحد كدا، واحد normal، واحد c'est pas suffisant، واحد يقول لك هاك، واحد هاك. Donc اللي حاب يتوعى مرحبا، اللي ما حبش يتوعى ربي يوفقه ان شاء الله، ما يتبعنيش. ما تنساوش اليوم les jeunes، comme promis، كاينه séance de sport ensemble، نديرها في الدار وديروها معايا نتوما. Bon، ماشي un live parce que le live يطول، mais je partagerai des vidéos وين تقدروا ديروا une activité physique، soit وحدكم soit avec la famille. تقدروا تعاودوا la séance 2 à 3 fois par semaine. بالطبع الخوف، الخوف déjà، le stress والخوف و la panique و toujours مقلقين وتشوفوا في غير في les vidéos، les informations، راح شكون comme si قلت لكم راكم تتخنقوا، راكم تتخنقوا، الجهاز المناعي ديالكم راكم تخنقوا فيه، راكم شايفين. Donc évitez tout ça، vivez la vie normale مع داركم. C'est une occasion وين تحوسوا دوكا تطوروا من القدرات ديالكم، تعرفوا باللي في الدنيا هذه il faut toujours avoir un plan B، un plan C. والدنيا هذه خلينا نقعدوا مع فاميلتنا ونشوفوا. رجعنا شوية يعني العادات شوية قديمه، يلا مريحين تاع بكري، مريحين في الدار وماشي هاملين. ومن هذه لازم نخرجوا toujours avec des choses يعني اللي ينفعونا في الحياه. Après ان شاء الله ما تخلص الازمة هذه، وباذن الله تخلص، راح نكونوا تعلمنا وخرجنا بحاجة ايجابية ان شاء الله. الزمرة الدموية ما عندها حتى علاقة les jeunes، هذيك تاع ال O plus ولا هما اللي راهم protégés وال A هما العرضه، ما عندها لا ساس لا راس. Fake news دايرة حاله، les fausses informations دايرين حاله. ما خرجت، قلت لكم رحت ال supérette، وكي لحقت ال supérette درت passage télé، رحت ال supérette ما لقيتش عندي les gants باش نشري بهم. هنا نزيد نعاود نريبليكي على les gants. Les gants ماشي ما نرفدوهم les jeunes نهار complet وحنا ندورو بهم ونسوقوا بهم شغل واسمه مفتش. مفتش طاهر les gants، زعما انا داخل ال supérette parce que الناس توشات من توشات من توشات من توشات من. واش ندير؟ نحكم ال chariot، ال caddie ديالي، نلبس les gants، نلبس ال chariot ديالي، نروح ندي السلعة اللي حبيتها، نحطها، ومن بعد نعاود نرجع نحطها في الساشيات، OK، sans toucher le sachet، OK. Donc هنا bon حصله sans toucher، avec toucher. المهم le maximum de، c'est-à-dire واش نقدر نيفيتي باش نتوشي. نكمل نحي les gants، نرميهم في ال sachet ديالي، ما نرميهمش في la poubelle تاعهم parce qu'on sait jamais la poubelle تاعهم. ندي معايا sachet، نرميهم، نغلقهم، كي نلحق la poubelle نعاود نرميهم. Y a pas de traitement، واحد ما تمد traitement les gens، ما كاش traitement، كاين une prévention. اهلا بناس برشلونه. لا اله محمد رسول الله. Oui ساره، قلت لكم باللي الناس اللي راهي مقيوسه، راهي مقيوسه، اللي عندها الفيروس ما faut pas دير sport، parce que قلت لكم l'activité pulmonaire تتقاس et l'inflammation تزيد، OK. C'est bien de nettoyer les quartiers. Alors voilà machin truc tout ça. شوفي le live من قبل وعرفي واش راني نقول، OK. خرجت pour un besoin urgent، je dois faire des achats. سبحان الله، لا اله محمد رسول الله. لازم تكون قدوه، حاله مستعجله، خرجت باش دير vidéo live، درته لكم parce que راني في الطوموبيل. سبحان الله وبحمد الله. راك تشوف هذا انت اللي كنت تقول بلي ريحوا في الدار، شغل هذا يتحاسب فيا. La première des choses، la deuxième des choses ما تبعتش le live، la troisième des choses ما حبيتش تعرف علاش راني داير live في الطوموبيل، la quatrième des choses تطلق لك السم ديالها لهنايا. لا اله محمد رسول الله. Enfin, les jeunes. لا اله الا الله محمد رسول الله. Les jeunes، donc je dois monter، donc من بعد ندير لكم ان شاء الله، ندير لكم une vidéo spéciale pour le sport ديالنا، OK، pour le sport ديالنا. Et donc ربي يوفقكم ان شاء الله. Oublions les ondes négatives. ربي يوفق، سلام.